سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا 5 5 كيف ما العادة، وتكونوا بخير وناشطين وضاحكين وكاع داكشي الزوين ان شاء الله. ايوا نتوما اختكم طلعت تشمش اختي شي شويه، طلعت البنات توحشتكم بزاف، وشكرا على ال commentaire اللي خليتي ليا، والله يطول في عمركم ويعطيكم صحيحتكم، وشكرا لكم بزاف. البنات بغيت نقول لكم انتم اختي راه كاين صباح واحد الشميشه زوينه، فانا اختي نتصبنت الحويجات ديال افنان هما الاولين البنات باش ينشفوا ليا دغيا، وجيت البنات الحويجات اختي، حويجاتي حويجات راجلي انت اختي شمشتهم مزيان، صبنتهم اختي، قرملتهم في الشميشه. عرفتي كيعجبني البنات الصابون فين كتكون ديك الشميشه زوينة اختي، كتبدا الحويجات سخانين وكيعجبك الصراحه، كتعرفتي كتستحلي الصابون. مثلا ملي كيكون الجو شوية بارد كيكون قاصح الحال، هنا البنات راه كاينه شميشه واخا فيها شوية ديال الريح، ولكن المهم كاينه شميشه زوينة اللي تنشف لك حويجاتك. ايوا اختي هنا البنات عرفتي شنو، راه حتى جا السيلوجين عاد البنات كيطلعت للسطح باش ننشر. عرفتوا حنا راسني صايبحه صايمه اختي، صبحت صايمه البنات، نتوما عارفين اختي مع انا كنت يعني ولدت في الشهر ديال رمضان، ولدت البنات نهار الثاني ديال رمضان، يعني تقريبا يلا صمت داك النهار الاول في رمضان اللي صمت. اما اليوم الثانية فراه كلها البنات كليتها الشهر تقريبا كله اختي كليتو. اي والله يسمح لينا البنات، يعني شي حاجة اللي ضروري منها نتوما عارفين كنت نفيسة، فانا اختي راني كتاب انني ناكل داك الشهير ديال رمضان. ايوا البنات هنا دابا بديت كنرد فيها اختي شوية بشوية. ايوا البنات وكما قلت لكم بديت كنرد شوية بشوية اختي. ايوا اليوم البنات راه صباحه صايمه، المهم درت داكشي اللي قديت عليه، و الله يتقبل منا ويتقبل من الناس كاع اللي كيردوا دابا الدين ديالهم او اللي كانوا نفيسات حتى هما، الله يسهل عليهم البنات. شهر يعني 30 يوم راه ما سهلاش كما قلت لكم، انا راني صمت غير داك النهار الاول ديال رمضان، النهار الثاني هو اللي ولدت فيه. ايوا البنات كنحاول نردو اختي شوية بشوية، والله يتقبل منا اجماع. واش نقول لكم البنات، هانتوما اختي الروتين ديالي كيفاش كان، صبحت يعني دوزت غير الحويجات ديال الصابون صافي البنات، وغنهبط نوجد الفطير ديالي. هنا قلت لكم البنات راه كانت 3:30، يعني 3:30 ملي جا ولادي، عاد اختي خليتهم يراقبوا لي افنان. نتوما راه عارفين ما افنان غير كنتحرك منها دقيقة كتبدا تبكي، ولفاتني البنات لواحد الدرجة بزاف بزاف بزاف. ايوا خليتهم حتى جلسوا معاها، وعاد البنات طلعت غير انا ولوجين. هنا راه لوجين هو اللي كيصورني في السطح، وهنا اختي هبط البنات صافي صيفط غير واحد المحلبه حدايا زويون عندها البنات داكشي. ايوا جبت من عندها اختي هنا ملوي ديال الشحمه بالبصله، غزاله البنات ما نقول لكمش تبارك الله، عندها السلعة ديالها نقية، والصراحة كيعجبني ناكل من عندها. جبت اختي من عندها الملوي ديال الشحمه، وجبت الملوي العادي باش نفطر هكا في صيامي. ايوا اختي الله يتقبل منا. شنقول لكم البنات راه راه صعيب في رمضان، ولكن الصراحة النهار كيدوز بالزربه البنات، غير شوية ديال تسعة الخاطر وصافي، يعني تبقاي تردي شوية بشوية وصافي البنات. هادشي اللي كاين. وجبت اختي الملويات ديال الشحمه، جبت الملوي العادي. المهم البنات وجدت الحريره دات اختي كطيب. والمهم البنات داكشي اللي قسم الله اختي ولا نفطروا به، ولكن درت صراحة الجو ديال رمضان. هنا راه راجلي مسكين كان ما كاينش، كان مسافر، ويعني ما جا حتى العشية مع الخدمة البنات، ما كانش يعني خدام غادي يجي بكري باش الا خصتني شي حاجة يجيبها ليا ولا هذا. صافي انا قضيت غير بداكشي اللي عندي في الدار الصراحة. والله البنات صيفط غير لواحد المحلبه اللي قريبه عندي، صيفط ليها جد هو اللي جاب ليا الملوي وداكشي صافي، وفطرنا بداكشي اللي مقسم الله. درنا الحريره التمر يعني البيض، المهم داكشي اللي قسم الله البنات. ما كاينش شهيوات صراحة، الشهيوات كيبغيو الخاطر وكيبغيو اختي ديك الجماعة ديال الصيام، يعني كيكون كلشي صايم، فكتبقاي توجدي لهم ديك الطبيله وانتي فرحانة وانتي ناشطة. والصراحة ما كاينش من الجو ما احسن من الجو ديال رمضان والله الا البنات، كيكون واحد الجو غزال، وخصوصا ملي كتكون العائلة كلها مجموعة وانتي كتوجدي داك الفطور وداكشي كيكون زوين البنات. ايوا المهم انا غير حاولت اختي ندير ديك الاجواء رمضان وصافي، ونفكركم حتى نتوما بها. يلا يلا اختي اللي مازال ما رضاتش الدين ديالها تردو. يلا اختي رمضان راه ما بقى له والو البنات، الله يجيبو على خير. والله الا شي قولوا لي البنات واش بديتو كتوجدوا شي حاجة لرمضان، بديتو كديروا شي حاجة؟ اختكم راه مازال هاد الساعة هادي مازال البنات ما وجدت شي حاجة. يلا ان شاء الله غنبدا نشري البنات داك الزرارع وداكشي ديال الزميطه اختي، السفوف ضروري حنا عندنا في رمضان ضروري اختي، واخا نحطوا الشهيوات واخا نحطوا اختي اي حاجة نحطوها يعني، ولكن ضروري البنات من السفوف اختي كنحماقوا عليها البنات. وحتى راجلي كيحماق على الزميطه بزاف خصوصا في رمضان، يعني كيبغيها في داك السحور وداكشي. ايوا كما قلت لكم البنات هذه الطبيله اختي اللي درت، ما بغيتش البنات نحط ديك الطنجره الكبيرة ديال الحريره حطيت ليا غير انا، حيت الدراري يعني بلاتي عاد غادي ياخذوا شي شويه. ملي قلت لهم اجيو تشربوا الحريره قال لك لا خلينا بلاتي. ايوا البنات هنا ملي جا راجلي مسكين قال لي انت صايمه وما جاب لي لا عصير اختي لا والو، قال لي ما درتيش العصير درتي غير قهيوه وداك الشيء. مشى مسكين قال لي لا ضروري نجيب لك شي حاجة حلوة يا اختي، قال لي باش تدعي معايا في صيامك. جاب لي البنات مسكين العصير وجبنا هاد الحليوه هادي. ايوا المهم البنات شنقول لكم، يعني واحد الجو ديال العائلة ما كاينش ما احسن منه. والهلا يخطي رجلي عليا والهلا يخطيني عليه والهلا يخطي علينا وليداتنا ويخلينا دائما ان شاء الله مجموعين. ايوا البنات كيف ما قلت لكم هو السند ديالي في الدنيا، والهلا يخطي عليا والهلا يخطي على وليداتو والله يخلينا ديما مجموعين والحمد لله على كل حال. شنقول لكم البنات راه كيوقف مع وليداتو في بزاف الاوقات. وهنا البنات كما شفتوا معايا درت هاد الجنيوحات كيجيو زوينين البنات في الفران، شرملتهم بشوية ديال الزعتر ورق سيدنا موسى، درت لهم هذا ال moutarde و la sauce soja وشي تبزيره. المهم كيجيو غزالين البنات، مازال شي نهار نشاركهم معكم. هنا البنات جبت غير شاورما يعني كتجي مشرمله صافي دخلتها للفران. وهنا البنات البطاطا درت ليها نص سلقه حتى هي شرملتها البنات في نص الشرموله شرمت بها هذوك الجنيوحات ودخلتهم كاملين للفران. كانت هذه هي العشيوه ديالنا. هنا البنات حيت انا يعني واخا كنت صايمه راني درت الغدا لوليداتي، درت لهم شوية ديال الكسكسو هما تغداو وخليت لي انا غير واحد الطبيصيل هكا للعشاء. ايوا البنات شنقول لكم اختي ضروري ما غتوجدي لهم ماكلتهم غتغديهم ولو يعني صايمه، يعني الصيام يعني ماشي سبب انك ما غاديش تشقاي ولا ما غاديش تجمعي ولا. وسبحان الله العالي العظيم البنات والله الا ربي كيسهل في داك النهيات كيدوز دغيا بزربه ما كتحسي كاع به، حيت النهار البنات دابا النهار قصير الليل طويل ولكن النهار قصير البنات. وكانت كما قلت لكم هذه هي العشيوه ديالنا، اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. كان هذا هو الفيديو، نتمنى تدعموني باللايكات ديالكم، شي كومونتيرات زوينين، تعاونوني عاونوني عاونوني اختي باللايكات، بارطاجيو مع صحاباتكم خواتاتكم جيرانكم. يلا البنات باش القناة تزيد شوية تطلع لقدام، راه شنقول لكم راه سنين البنات وهي مسكينه هابطة. ايوا دفعوها دفعوها شوية دفعوها. واش نقول لكم البنات هادشي اللي كان في النهار ديالنا مع وليداتي هكا اختي كندوز النهار ديالي، ما كاين غير شقه، ما كاين غير وجدي هادي حطي هادي جمعي هادي. واخا البنات ما بقيتش كنشقى زعما كيف ما كنت، خصوصا يعني راه كما كتعرفوا راني والده بالفتيح، يعني ما غنقدرش نهز الثقل، ما نقدرش نجمع شحال من حاجة، يعني خاصني مده ديال 5 سنين الا بغيت نهز الثقل. ورغم هكاك يعني كنحاول ندير شي حاجة هكا اللي المهم شوية اللي خفيفة شوية راني كنديرها، الا كانت شي حاجة ثقيلة راني ما كنديرهاش. واخا يعني زعما الوليدات راه معاونيني مساكن الله يحفظهم ليا يا ربي ويخليهم ليا، كيهزوا مساكن معايا وكيعافروا معايا، يعني واخا باقيين صغار وباقيين ولكن كيعاونوني. المهم نتمنى يعجبكم الفيديو ونتلاقاو في فيديوهات جاية ان شاء الله، و bye bye عليكم.